السلام عليكم أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات ومرحبا بكم من جديد على قناة بي ام بي. بالنسبة لهذا الفيديو هذا فهو مخصص لتلاميذ السنة الأولى إعدادي خيار فرنسية مادة العلوم الفيزيائية. العنوان ديال الدرس ديالنا لوا دي نو اي لوا داديتيفيتي دي تونسيون. الوغ هاد الدرس هذا غادي نقسمو إلى جزئين لأنه غيجي طويل إلى جمعت الدرس هذا في فيديو واحد، دونك غادي نقسمو إلى جزئين. تبع معايا مزيان، أنا غنشرح لك يعني بكل سهوله وبكل بساطه باش تفهم هذا الدرس هذا. الوغ غادي نبدا باول حاجه بالمكتسبات اللي خاصك تكون عارف باش تتبع معايا لا فيديو. اول حاجه اللي هي لانتونسيتي ديال لو كورون الكتريك. لانتونسيتي دي كورون الكتريك. لانتونسيتي دي كورون الكتريك هي شده التيار الكهربائي. داكوغ، هي شده التيار الكهربائي. شفناها المره اللي فاتت. اشنا هو لو سامبول ديال لانتونسيتي دو كورون الكتريك؟ هو اي. اشنا هو الجهاز باش كنقيسو لانتونسيتي ديال لو كورون الكتريك؟ ان امبير متر. داكوغ، ان امبير متر. لو سامبول ديال لامبير متر كنديرو ليه بحال هكا، عندو جوج ديال لي بورن، كاين بليس وكنديرو موان اولا كون بحال بحال. اشنا هي لونيتي؟ امبير. شنو هو لو سامبول ديال هاد لونيتي هادي؟ هو ا. دونك هادو هما الحوايج اللي خاصك تكون عارفهم باش تتبع معايا في هاد الجزء الاولاني من هاد الدرس هذا. لانتونسيتي ديال لو كورون الكتريك لو سامبول ديالها اي. pour mesurer l'intensité des courants électriques on utilise un ampèremètre. L'ampèremètre كيتركب toujours en série يعني على التوالي، والunité internationale هي الامبير ولو سامبول ديالها هو ا. كنديرو ا بحال هكا وما كنديروش بحال هكا. داكوغ، غادي نبداو على بركه الله. تبع معايا بشويه غتفهم الدرس بصح. دونك غادي نبداو بلي لوا دو لانتونسيتي دو كورون الكتريك. يعني كيفاش كتكون لانتونسيتي دو كورون الكتريك في دي سيركوي. غنبداو بان سيركوي اون سيري. شوفوا معايا هاد لي دو لومب، لا لومب L1 et L2 elles sont montées en série avec le générateur. غادي نديرو هاد لاكتيفيتي هذا وغنديرو فيه اكسبيريونس باش تفهمها. دونك في ليكسبيريونس غنديرو غنقيسو لانتونسيتي اللي كاينه هنا واللي كاينه هنا واللي كاينه هنا. داكوغ، وغادي نشوفو كل انتونسيتي شحال فيها، وغادي نديرو واحد لا كومباريزون ما بين اي 1 و اي 2 اي 3 ونخرجو بواحد الخلاصه ديال هاد الفقره هادي. نبدا على بركه الله. ها هما لي دو لومب عندنا L1 et L2 ils sont montés en série وحده تبع الاخرى. غادي نحط هاد لومبيرمتر هنا. كما تتعرفوا ان لومبيرمتر كيتركب اون سيري. هذا غادي نجيب هذا باش تفهم، نحط هذا هنا وهذا هنا، هاد لي فيل الكتريك. دابا لومبيرمتر بغيت نركبو، كاينه كوم هنا، كوم خصها تكون مرتبطه بناقص. شنو ناقص منين جاي هو؟ يعني هذا اللي هنا يكون. داكوغ، غنهز هاد لو فيل الكتريك الاخر غادي نحطو هنا في 10 وغادي نحط الاخر هنايا ونشوف كيخصو محطوطه على 10 امبير. الوغ هنا 0.19 امبير. نرجع لاكتيفيتي ديالنا. الوغ اي 1 شحال لقينا فيها؟ اي 1 لقينا فيها 0.19 امبير. بون، غندوزو دابا لاي 2. غادي نميزوري لانتونسيتي في الاخر اللي هنا. نحيد هادشي هكا. دابا غادي نقيس لانتونسيتي اللي كاينه في هاد البلاصه هنا ما بين هنا وهنا. حط لومبيرمتر هنا باش ما يدوخكمش. الوغ مرتبط بناقص، دونك هذا نحيدو هكا. هذا مرتبط بناقص حطو هنا. نجيب هاد الفيل الكتريك الاخر هنا، ها هو لومبيرمتر اللي توجور اون سيري. ها هما لي دو. شحال تلاقينا فيه حتى هويا 0.19 امبير. غادي نرجع للدرس ديالي ونكتبها. دونك اي 3 اللي قصد دابا هي 0.19 امبير. دابا غادي نقيس لانتونسيتي اي 2 اللي كاينه ما بين هاد لي دو لومب. ندير ليكسبيريونس. ها هي. دونك لانتونسيتي اللي كاينه ما بين هاد جوج ديال لي لومب كتساوي 0.19 امبير. ايضا حتى هي كتساوي 0.19 امبير. دونك غادي نوطيوها هنا. الوغ اي 2 لقينا فيها 0.19 امبير. دونك اشنو تتلاحظوا؟ كومباري لي فالور اي 1 اي 2 اي 3. الا درنا واحد لا كومباريزون ما بين اي 1 و اي 2 اي 3 كنتلاقاهم كلهم بحال بحال.
d'accord. يعني l'intensité اللي كاينه في l'ampèremètre ولا l'intensité indiquée par l'ampèremètre A1 A2 et A3 ils sont égaux, d'accord. donc les intensités كلهم متساويين. اذا شنو هي الجمله اللي يمكن نستنتجوا بها اللي يمكن تعطينا خلاصه لهذه التجربه هذه. Donc نقولوا dans un circuit en série l'intensité des courants électriques a la même valeur en tous les points. tous les points ديال واحد السيركوي اون سيري كنتلاقاو فيها لا ميم انتونسيتي. فهم؟ اذا الانتونسيتي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا، داكوغ. بحال الا كان عندنا ان سيركوي اون سيري. هاد لا لوا هذا عنده واحد السميه كيتسمى لوا دونيسيتي دو لانتونسيتي، يعني يونيسيتي، يعني كنقولها بالعربيه يعني l'intensité فواحد le circuit électrique كتكون وحيدة. Dans un circuit en série, l'intensité des courants électriques est la même dans tous les dipôles. L'intensité des courants électriques ne dépend pas de l'ordre des dipôles. يعني ما عندهاش علاقة بالترتيب ديال لي ديبول. بحال مثلا عندنا un circuit en série. عندنا هنايا واحد لا لامب L1، عندنا ان موتور، عندنا واحد لا لامب L2. داكوغ. الا شديت هاد الموتور حطيتو هنا ولا هنا ولا فين ما عجبني قلبتهم كما بغيت، المهم يكونوا اون سيري. لانتونسيتي اللي غادي نلقى فهي بحال. بالنسبه لي زيكزارسيس اللي تيكونوا في هاد الجزء من الدرس هذا بحالاش عطينا مثلا في ان اكزارسيس ان سيركوي اون سيري كيقول لك لي دو لامب سون مونتي اون سيري افيك دو امبيرمتر، مثلا واحد امبيرمتر A1 وهنا عندي واحد لا لامب L2 وهذه L1 وهنا عندي عاوتاني واحد لامبيرمتر A2. كيجي في نص التمرين كيقول لك l'ampermètre A1 il indique la valeur مثلا I1 est égal à 0,25 ampères. Quelle est la valeur indiquée par l'ampèremètre A2? La valeur indiquée par l'ampèremètre A2 est I2 est égal à I1 كتساوي I1 نيت اللي هي 0,5 ampères 25 ampères, d'accord. Il a justifié ta réponse. Tout simplement car les lampes L1 et L2 ils sont montées en série. Dans un circuit en série, l'intensité des courants est la même dans tous les dipôles. هذه la justification وهذا الشيء اللي مطلوب منك انت تعرف في هذا الجزء الاولاني من الدرس فقط. هذا الشيء اللي خاصك تفهم. دابا غادي ندوزو دابا شفنا اون سيري، بقى لينا اشنو اون ديريفاسيون. مزيان دابا غادي ندوزو اون ديريفاسيون، ولكن قبل ما ندوز قبل ما نبدا في ليكسبيريونس لابد ما نذكر شي حوايج هما الاولين. هاد لي بوين هادو بي و ان شنو سميتهم؟ البلاصه فين كيتلاقاو ثلاثه ديال الاسلاكه ولا اكثر الوغ كيتسماو دي نو، يعني عقد. سو سون دي نو عقده. لا ديفينيسيون ديال ان نو عقل عليها سي لو بوين d'intersection de trois fils au plus. C'est le point d'intersection de trois fils au plus. يعني البلاصه فين كيتلاقاو ثلاث الاسلاك ولا اكثر. هذه اللي هنا واش ان؟ لا. علاش؟ لان كيتلاقاو فيها غير جوج الاسلاك. الوغ بي و ان هما لي نو، يعني غنحتاجو هذا المصطلح هذا. غنبداو اسيدي في هاد لاكتيفيتي ديالنا. Pour produire le schéma en ajoutant l'ampèremètre qui mesure I1, puis mesurer une note E, I1, I2, et comparer les résultats et conclure par une phrase. يعني غادي نقيسو l'intensité I و I2 I1 و I2 غنقيسو كل وحدة فيهم وغادي نشوفو يعني العلاقة اللي كتربط بيناتهم. داكوغ. غادي نمشيو ليكسبيريونس ديالنا دابا L1 et L2 en dérivation. غادي نقيس دابا لانتونسيتي اللي كاينه هنا في هاد لا برونش برينسيبال. نحط لومبيرمتر هنا باش يبان لكم شنو تندير. الوغ غادي نجيب هاد الفيل الكتريك هنا سي بون، هذا ناقص دونك ناقص هي جايه من هنا، هذا تحط هنا اي هاد الاخر اللي هنايا غادي نحطو في زائد
بوزيتيف أمبير ونخدمو. شحال تلاقينا؟ 0.59 أمبير. سي تخي بيان. هانتا 0.59 أمبير هي تلاقيت فيها 0.59 أمبير. مزيان. دابا غادي نقيسو لانتونسيتي اي 1 ومن بعد غنقيسو لانتونسيتي اي 2. باش نقيسو لانتونسيتي اي 1 نديرو هكا. دونك عندنا لومبيرمتر خصنا نديرو في هاد البلاصه هادي اللي هنا. كي غدير تدخل لومبيرمتر هنا غدير بحال هكا، دير هكا. دونك هذا غادي يكون هنا وهذا هنايا. شحال عطانا؟ 0.25 أمبير. 0.25 أمبير غادي نكتبها هنايا. دونك اي 1 0.25 أمبير. شنو بقى ليا دابا؟ نقيس اي 2 لانتونسيتي اي 2. نحيد هاد لي فيل الكتريك بحال هكذا. دونك غادي نحط لومبيرمتر في هاد البلاصه هنايا، نجيبو هنا باش يبان لكم. الوغ هنا كاينه هذا مرتبط بناقص، كنحيد هاد لي فيل هذا محتاجوش، ندير هذا هنا، هذا غادي نجيبو نحطو هنا، فوالا فوالا سي بون. شحال تلاقينا؟ 0.34 أمبير. ليكسبيريونس دابا سالات، غنشوفو الكونكلوزيون شنو غيبان ليكم. اي 3 شحال لقينا فيها؟ 0. شحال قلنا؟ 34. سي بون 34 أمبير. نمسح هاد النور هنايا، خليها نيت. شوفو معايا هاد لي زانتونسيتي هادو، إلا قدرتو تلقاو العلاقة اللي كتربط بيناتهم. كاين اللي بانت لي مزيان. شنو تتلاحظوا؟ تتلاحظوا أنه إلا جمعنا إي 1 هادي إي 2 باردون، إلا جمعنا إي 1 زائد إي 2 0.25 زائد 0.34 تنتلقاوها كتساوينا 0.59 أمبير. إذا اش يمكن نستنتجو؟ يمكن نستنتجو أن إي كتساوي إي 1 زائد إي 2. يعني لانتونسيتي ميزوري في لا برونش برينسيبال كتساوي لي زانتونسيتي لا سوم ديال لي زانتونسيتي اللي قسناها في لي برونش سكوندير. داكوغ؟ يعني هنايا شوف معايا هاد إي داخله لهاد لونو هادي، داخله لهاد العقدة. برو معانا لأن هاد الستيل هذا كيعكس. داخله لهاد لونو كتساوي هادو اللي خارجين. داكوغ؟ هادي اللي داخله كتساوي هاد جوج اللي خارجين. هادي اللي كاينه في لا برونش برينسيبال كتساوي هاد جوج اللي كاينين في لي برونش سكوندير. إلا جمعنا إي 1 و إي 2 كيعطيونا إي. إذا أشنو يمكن نقولو؟ شناهي لا كونكلوزيون اللي عندنا؟ ياك هادي سميناها واحد السمية، هاد بي عطيناها واحد السمية، وقلنا هادي لانتونسيتي اللي داخلة وهادو خارجين. إذا شناهي الكونكلوزيون؟ الكونكلوزيون هي كالتالي: la somme des intensités des courants qui arrivent à un nœud يعني اللي جاية لواحد لو nœud est égale à la somme des intensités qui sort. يعني داكشي اللي داخل كيساوي داكشي اللي خارج. داكشي اللي داخل لواحد لو نو كيساوي داكشي اللي خارج منه، المجموع ديال داكشي اللي خارج. هذا هو اللي كيتسمى لينا حنايا عنده واحد السميه، عنده loi des nœuds. D'accord? Alors, dans un circuit en dérivation, l'intensité des courants dans la branche principale est égale à la somme des intensités des courants électriques dans les branches dérivées, les branches secondaires. هذا هو اللي كيتسمى loi des nœuds. نو شرحتها لكم. والقانون ديال loi des nœuds كيتسمى قانون العقد باللغة العربية. شنو تيقول لنا؟ La somme des intensités des courants qui entrent par un nœud est égale à la somme des intensités des courants qui sortent du même nœud. نعطيكم un exemple simple. مثلا عندنا هنايا واحد بحال شي رون بوان مثلا،
نديرو هنا واحد النفق هكا وكيدوز بنادم من هنا. داكوغ. نفترضو بنادم كاين واحد الطريق، هاد الطريق كتجيب هكا وهادي كتجيب هكذا. داكوغ. وهادي ايضا كتدخل وهادي بوحدها اللي كتخرج. مثلا ندخلو هنا 4 طوموبيلات وهنا 3 وهنا 2. شحال من طوموبيل غتخرج من هنا؟ داكشي اللي دخل من هنا. داكوغ. مثلا هادي كانت راه نفس الشيء بالنسبه لانتونسيتي، دخلوا 3 و4 و2 شحال غيخرج من هنا؟ يعني غنجمعوا هذا 3 زائد 4 7 8 9، يعني غيخرجوا 9. وراه هادشي هو اللي كيقول لنا في لوا دينو، يعني لي زانتونسيتي اللي داخلين كيساويو اللي خارجين. مفهوم؟ داكشي اللي داخل كيساوي داكشي اللي خارج. نعطيكم ان اكزومبل سامبل. ها هو دابا، ها واحد لو نو عندنا، فين هما لي زانتونسيتي اللي داخلين؟ كاين هذا داخل وهذا داخل، هذا خارج وهذا خارج. شنو هو السؤال اللي مطروح؟ قال لك اون ديدوير اي 4، يعني هاد اي 4 خصنا نعرفو شحال فيها. شنو غادي ندير؟ نكتبو بحال هكا دابخي لا لوا دي نو، يعني حسب قانون العقد. شنو تيقولنا قانون العقد؟ لا سوم دي زانتونسيتي دي كورون كي اونتر باغ ان نو ايكال لا سوم دي زانتونسيتي دي كورون كي سورت دو ميم نو. دونك فين هما اللي داخلين هنا؟ داخل سيدي اي 1، وندير اي 1 ندير على شكل معادله اي 1 زائد شكون اخر داخل؟ تري بيان اي 3 كتساوي اي 2 اي 4. هاهي داكشي اللي داخل كيساوي داكشي اللي خارج. وكنعوض اي 1 عندي، نعم مزيان فيها 1 امبير، كتب اسيدي 1 امبير زائد اي 3 عندك، مزيان هاهي 0.5 امبير. اي 2 عندك، ها هي كاينه 0.8. اي 4 ما عنديش. دونك شنو ولات عندي هنا؟ ولات عندي اون ايكواسيون، معادله. انا تنقلب على اي 4. دونك 0.8 ندير الجهه الاخرى، ولا نمشيو غير ببساطه نحسبو بشويه. دونك الا جمعت 1 زائد 0.5 غتعطيني 1.5 هنا 0.8 بلس اي 4. داكوغ. انا بغيت اي 4. اي 4 اش غادي ندير؟ لا بغيتها ندير 1.5 ناقص 0.8. اولا تقدر تخدم دماغك تقول مثلا شنو هو العدد اللي غنزيدو ل 0.8 يعطينا 1.5. الوغ اي 4 tout simplement est égal à 1,5 moins 0,8 ampères. Donc I4 est égal à، وغندير لا سوستراكسيون هادو، ندير العمليه ديال كاين الفاصله تحت الفاصله. دونك هنا عندك 15، شحال خاصك تزيد ل 8 باش دير 15؟ دونك 7 وترجع واحد هنا، يعني 0,7 امبير. هذا هو الجواب، وتبقتي فيه لوا دينو. داكوغ. غنزيدو حاجه اخرى، واحد لا رومارك هي اللي مهمه بزاف. Dans un circuit en dérivation, plus on ajoute des branches dérivées, plus l'intensité du courant qui traverse la branche principale augmente. غنشرح لكم. مثلا كون هنا فهاد لو سيركوي الكتريك قبيله اللي درسنا، اللي لقينا فيه في لا برونش برينسيبال ديالو 0.59، الا زدنا مثلا واحد لا لومب اخرى هنايا، واحد لا لومب اخرى هنا، فهاد لانتونسيتي اللي هنايا غتزاد. باش ما تزيد نتايا في لي لومب، باش ما هاد لانتونسيتي هادي كتزاد. داكوغ. وهذا كيشكل خطر. مثلا في في مأخذ الطيار اللي كيكون متعدد، داك اللي كنديرو فيه بزاف ديال لي بريس، باش ما انت تتركب فيه درتي مثلا الشارجور هنا، درتي التلفازه هنا، مثلا درتي البيسي ديالك هنا، درتي البورطابل ديال خوك هنا، باش ما انت تتركب فيه، باش ما لانتونسيتي كتزاد. وملي غتزاد لانتونسيتي شنو كيوقع؟ كتزاد لا طومبيراتور، وهداك الشيء علاش كيحترق، تشعل فيه العافيه. هذا الله يرضي عليكم، دابا راكم فهمتوا. اون فوا مثلا كنزيدو، باش ما كنزيدو الاجهزه في مأخذ التيار المتعدد، باش ما لانتونسيتي كتزاد، وهاد لانتونسيتي هادي ملي كتزاد راه كترتفع مع درجه الحراره،
وإلا ارتفع مع درجة الحرارة كيتحرق هذاك الخيط، ويؤدي لا قدر الله إلى حريق، وتحرق لما الدار الحوايج والفراش والسدادر. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لا فيديو وفهمتوا الدرس ديالكم، فهمتوا لا فيديو فهمتوا الدرس ديالكم. يلا تهلاو، السلام عليكم، ونلتقي مرة أخرى إن شاء الله، إلى اللقاء.